خويا نسولك الله يحفظك. السلام عليكم. وعليكم السلام، فين اخويا؟ نسولك انا. مرحبا، واخا. نسولك اخويا الله يحفظك. نعم. علاش الحلوة ديال جدريه ما بقاتش في جدريه؟ علاش الحلوة ديال جدريه ما بقاتش في جدريه؟ اخويا شنو نقول لك، هي راه ماشي الحلوة ديال جدريه اللي ما بقاتش في جدريه، لا راه حتى حاجة ما بقاتش في الثمن ديالها، وهذا الشيء راه عارفينه الناس. شنو السبب اخويا؟ حنا ما بقيناش السبب كاين بزاف ديال الاسباب. السبب الاول انا اللي عارف هو الغلا ديال l'essence والمازوت اخويا اللي غالي في المغرب، هو اللي خلى ارتفاع ديال الاسعار. اللي حلوة حلوة تقدر ما شوف ماشي ما نشوفوش غير القضية ديال الحلوة ديال الجدريه، نشوفوا بعدا المواد الاساسية اخويا، فهمتيني؟ المغربي راه باين شنو خصو ضروري، خصو الخبز، خصو الزيت، خصو البوطه اللي قالوا لك حتى هي غادا تزاد، فهمتي؟ وهذا الشيء كما قلت لك راجع الغلاء ديال ال transport بصفة عامة و l'essence والمازوت. ملي طلعوا راه ضروري الناس اللي كدير livraison واللي كتجيب هاد السلعة هادي حتى هي راه ضروري خصها تزيد باش يلاه توصل لذاك الربح ديالها، فهمتي؟ هذه من جهة. من جهة اخرى اخويا كاينين شي اثمنه الصراحة ديال شي منتوجات ما عرفناش علاش طلعت بهذه الصاروخية، فهمتيني؟ يقدر يكون واحد 2 دراهم زايدة في البياسه ولا درهم، تقدر ما تضرش بزاف. كاينين شي مواد اخويا تزادت ب 10 دراهم، ب 5 دراهم، ب 20 درهم كتسمع تزادت. بحال البوطه دابا تحيد عليها الدعم، على ما سمعنا لا تحيد لها الدعم غتولي شوف شحال، شي 90 درهم ولا 120 درهم. المهم هذه الاخبار رايجه وصافي، هادشي اللي كاين. كنتمناو ان شاء الله يكون خير، وكنتمناو تحسن الامور. وشوف الشعب ديالنا والله تضريف بزاف، خص غير هاد الحكومة هادي تفهم. والله العظيم. الله يحفظك. هاني اخويا، مرحبا.